محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله عليه الله عليه الله شهيد الله عليه إلا الله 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 محمد رسول الله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أستغفر الله إلا الله غفور رحيم أستغفر الله إلا الله غفور رحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.